من قال هذا الدعاء في يومه ومات دخل الجنة، ومن قاله في ليلته ومات دخل الجنة. أعظم دعاء في التوبة الذي يقوله النبي: اللهم أنت ربي خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك يعني أعترف، وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.